Bonjour tout le monde, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir les différents écrits de presse. Les différents écrits de presse. أنواع المقالات أو النصوص الصحفية اللي كنلقاوها في الجورنال. Deuxièmement, on va voir les composants d'un article de journal. مكونات النص الصحفي. Bien. Donc, tout texte, tout article de presse peut être, soit un éditorial, ou bien une interview, ou bien un reportage, ou bien un fait divers. Un article de journal peut être un éditorial. L'éditorial, c'est un texte que l'on trouve dans la première page d'un journal. Il est généralement écrit par le chef de rédaction ou par le directeur. Il reflète l'orientation générale du journal. هو واحد النص كيكون في الصفحه الاولى كتسمى مقال افتتاحي كيكون مكتوب من طرف المدير او رئيس التحرير يعكس التوجه العام للجريده. دوزيامون الاستجواب الانترفيو اللقاء الصحفي. دونك الفرق بين الاستجواب والروبورتاج الروبورتاج ان الجورناليست كيهبط للميدان كيهبط للتيران على ريشيرش دو لانفورماسيون اونكيت دو لانفورماسيون. كتشوف هذا الميكروفون ديالو الكاميرا كيمشي للديور كيمشي لهنا كينقى ما كنقولوا كينقر على الديور كيقلب على لانفورماسيون. اما الانترفيو كطرح سؤال جواب سؤال جواب اما في استوديو واما في لا ميزون ديال هذاك لا بيرسون هذاك المدعو ديك البيرسون اللي غنسولوه. بيان او كنلقاو ان في ديفير في حدث ديفير احداث متنوعه متفرقات حوادث سير جرائم احداث حقيقيه ولكن عندها طابع غريب شويه. كنقول مثلا ان شيان ا سوفي سون متر دون نوياد واحد الكلب اعتق صاحبه من الغرق. هذا حقيقي كيوقع ولكن كيجي شويه انسوليت شويه غريب. ولا كتقول مثلا واحد الحادثه عندها نتائج عجيبه. واحد جوج كانوا بغيو يطلقوا داروا واحد لاكسيدون كانوا ماشيين للمحكمه جمعوهم بجوج في واحد لا شامبر في لا كلينيك صدقوا اتفقوا تناقشوا ما بقاش مساله طلاق مطروحه رجعوا لبعضياتهم. دونك سي ان في ديفير. Les composantes d'un article de journal. Les composantes, bien les constituants مركبات, ou bien les parties أجزاء, ou bien les éléments عناصر d'un article de journal. On va les voir maintenant. Bien, qu'est-ce que vous voyez ici? Donc c'est un article de journal. هذا واحد النص واحد المقال صحفي. شنو هما المكونات؟ اش كيبان لكم تما؟ On regarde une photo, واحد لا فوتو. On regarde واحد لا فراز مكتوبه بواحد مضغوطه شويه ماشي نفس الكتابه. كنلقاو واحد لو تكست كيسبق النص الاساسي كيلخصوا لينا كيتسمى لو شابو العمود. هنا واحد لا فراز كترافق كترافق لينا الصوره. عندنا اسم الصحفي الذي كتب النص. عندنا مجال النص هل هو سياحه هل هو رياضه هل هو ثقافه. دونك اون كومونس. روبريك هو مجال المعلومة. في الصحيفة كيكون النصوص مرتبة عن طريق مواضيع على شكل مواضيع. روبريك سبور سينما كويزين. هنا في ديفير. دوزيام تيتر العنوان الأساسي كيسمى لو تيتر. فوقو كنلقاو لو سور تيتر تحتو لو سو تيتر. ان كوميرس سو كونترول هذا كيتسمى ان سو تيتر تحت العنوان فوق العنوان تحت العنوان. تيتر سور تيتر سو تيتر. دابا غنمشيو لو شابو. شابو قبعه على سمينا شابو كيجي الفوق اون هو دو تكست كيكون مكتوب بطريقه مائله او مكتوب مضغوط كيلخص لنا النص. سا سابيل ان شابو شابو. ابخي بين الاعمده كتسمى لانتر تيتر بين او العنوان البيني بين لي كولون. دونك عندنا لو تيتر لو سور تيتر لو سو تيتر l'interdit هذوك تسموا ولا تيتراي لا تيتراي. ابخي عندنا لا فوتو الصوره ليماج بيان ليلوستراسيون. تحت اي صوره كاين واحد النص كيرافق لي الصوره كيوصف لي الصوره كيعلق عليا على الصوره كيتسمى لا ليجوند المفتاح. بحال في الخريطه اللون البني جبال لون اخضر اشجار كتسمى لا ليجوند. اخيرا عندنا لو نون دو جورناليست كي écrit le texte ça s'appelle الامضاء لا signature كارولينا كاريسوني. نعاودوا لي كومبوزونت الفوق لتحت.
روبريك مجال المعلومة، سبور، سينما، كويزين، ثقافة. تيتر عنوان، سو تيتر العنوان السفلي، شابو قبعة، كولون عمود، انتر تيتر العنوان البيني، لا ليجوند المفتاح، ليماج الصورة، سيناتور سي النو اسم الصحفي الذي اعطانا المعلومة. الى هنا كينتهي الفيديو. ان شاء الله لا بروشين فوا غنقراو لو في ديفير غادي ندرسوه وغنحلو المميزات ديالو.